حياتي بقت أشبه بالخيال ويمكن تكون أغرب من الخيال. أنا شاب عادي اسمي محمد، عندي 21 سنة، في كلية هندسة. عايش مع أمي وأخويا الصغير أحمد اللي عنده 9 سنين. أبويا توفى من 4 سنين وما تبقاش غير أمي وأخويا اللي بقوا حياتي كلها. الحمد لله حياتنا المادية كانت مريحة شوية بسبب إن أبويا سايب لي محلات لقطع غيار السيارات، انا اللي بقيت اديرها دلوقتي. حياتي اتغيرت لما جالي واحد في المحل بتاعي اللي في فرع التحرير. كان الوقت متأخر، كانت الساعة تقريبا 2 بالليل. انا كنت موجود في الوقت ده عشان كنت بقفل الحسابات، وكان معايا سالم اللي بيشتغل في المحل وماسكه. سالم شاب عنده 30 سنة، والشخص ده طلب من سالم طلب غريب قوي، وبكل جرأة طلب منه انه يغير كراسي العربية عشان قتل حد ومش عايز اي اثر او بصمات على الكراسي. استغربت قوي من كلامه الغريب ده، رديت عليه بنفسي وقلت له انت مجنون، انت شكلك شايب حاجه ولا ايه؟ ابتسم لي ابتسامه مصطنعه وشاور لي على العربيه وقال لي لو مش مصدق تعالى وانت تشوف بنفسك. رحت معاه ناحيه العربيه وفتح لي الشنطه وشفت جثه بنت وشابين مقتولين. انا رجعت بضهري خطوه لورا ودخلت المحل جري وقفلت الباب وانا وسالم جوه. اتصلت بالشرطة، بس بعد ما قفلت معاهم الشخص ده كان واقف وبيضحك لي وبيشاور عليا وكأنه بيقول لي حاجة، بس انا مش سامعها لان الباب كان ازاز، مش سامع حاجة بسببه. الشخص ده مشى بالعربية، بس قدرت اخد نمرتها. الشرطة وصلت وفرغنا الكاميرات وشفت بالفعل الراجل، بس كانت في حاجة غريبة قوي. كان في شخص تاني باين في الكاميرا كان جنب الشخص ده وكان ثابت ما بيتحركش نهائي. انا اللي شفته ودخل شخص واحد جاي منين الشخص التاني ده بقى. بعد يومين على الحادثة الشرطة استدعتني وقدروا انهم يعرفوا الشخص اللي دخل المحل، بس المرعب ان الشخص ده ميت من 6 سنين وهو صاحب العربية، انما الشخص التاني مجهول الهوية، ملوش اي ملفات. انا مش فاهم ايه اللي بيحصل، بس انا بعد الحادثة دي بقيت بحلم بحاجات غريبة. انا بقيت بحلم بنفس الشخص اللي دخلي، ومش هو بس، لا وكمان الشخص المجهول. اول حلم كنت داخل بيت سالم وبالتحديد في اوضته وهو نايم قدامي وانا واقف ما بتحركش لاني مش عارف اتحرك، انا واقف بحرك عيني وبس. والشخصين دول واقفين جنب سالم على السرير. السفاح طلع سكينة وذبح سالم قدام عيني، وما اكتفاش بذبحه بس، لا ده فصل راسه عن جسمه وشال راسه وحطاه قدام الشخص اللي انا لحد دلوقتي مش عارف هو بيعمل ايه. بس للأسف عرفت الشخص ده اتحول لحيوان بيمشي على ايديه ورجليه، وجسمه بقى مليان شعر اسود غطى كل جسمه، بقى عامل زي كتلة الشعر، وهجم على الراس دي واكلها بسرعة جدا. ما كملش 3 ثواني وبسرعة اكبر رجع بني ادم تاني واقف ثابت ما بيتحركش. قمت مفزوع من النوم وانا مرعوب. امي اتفزعت هي كمان من صريخي اللي جاب اخر الشارع. اتصلت بسالم بسرعة، بس اللي ردت عليا اخته اللي كانت منهارة من العياط وبتقولي ان سالم اتقتل. انا رحت على بيت سالم وشفت بسالم عيني ميت قدامي بنفس المنظر اللي كان في الحلم، وراسه مش موجودة. عدى على موت سالم اكتر من اسبوع وانا مش بحلم بحاجة غريبة، لحد ما في يوم حلمت ان في بيتي وبالتحديد في اوضة امي ونايم جنبها اخويا احمد اللي بيحب ينام في حضن امي عشان بيخاف ينام بالليل لوحده. انا بنفس المنظر مش عارف اتحرك ومش عارف احرك حاجة غير عيني، وشايف نفس الشخصين دول واقفين جنب امي واخويا. انا مش عارف اطلع صوت صح امي او اخويا، انا عامل زي الاخرس بحرك شفايفي بس مفيش صوت خالص. وبنفس الطريقة السفاح دبح بيها أمي وأحمد زي سالم بالظبط، وحط راس أمي وأحمد قدام الكائن ده اللي اتحول تاني الحيوان اللي جسمه مليان شعر وملامحه مش متحددة من كتر الشعر اللي في جسمه. قمت من النوم مفزوع وجريت على أوضة أمي اللي لقيت فيها أخويا وأمي مذبوحين ومقتولين بنفس منظر الحلم. اتصلت بالشرطة وانا مش مصدقة اللي بيحصل، مش عارفة اقول ليهم ايه، بس انا مش بفكر غير في حاجة واحدة،
وهي الانتقام. انا لازم اوصل للسفاح ده او لحد من اهله اعرف ايه حكايته بالظبط. عدى يومين على موت امي واخويا، ورحت المراه عشان ابحث على عنوان الراجل صاحب العربية، وفعلا عرفته. زي ما بيقول الناس كله بالفلوس بيمشي. عرفت عنوان صاحب العربية ورحت له. خبطت على الباب، فتحت لي امرأة في عمر الاربعينات. سألتها وقلت لها مش ده بيت فاروق السيد؟ اتفزعت بعد ما قلت الاسم ده وصرخت في وشي، وقالت لي انت عاوز ايه؟ مفيش حد هنا بالاسم ده. قلت لها ممكن تهدي، انا مش جاي عشان اعمل حاجة، انا جاي اعرف حاجة، هو فاروق فعلا مات؟ قالت لي انا عارفة ايه اللي بيحصل لك، واللي بيحصل لك ده حصل كتير لغيرك. قلت لها انا مش فاهم حاجة. ردت وقالت ادخل جوه، مش هينفع نتكلم هنا. دخلت وقعدت على الكرسي وهي قدامي. قالت له بص، فاروق ده كان جوزي، ومن سنة قبل موته كان ماشي في سكة السحر والشعوذة، لأنه اتعرف على دجال كان وعده انه هيبقى غني لو بقى معاه، وجوزي راح معاه عشان كان طماع، وكان كل يوم بيرجعلي بأكياس كبيرة ريحتها وحشة قوي. كان كل يوم على كده، لحد ما في يوم قدرت افتح كيسة منهم وشفت راس بني آدم. أيوة والله العظيم زي ما بقولك، شفت راس بني آدم. لما صحى فاروق واجهته باللي شفته، ضربني وقال لي انت جاهلة مش عارفة انا هبقى ايه. بس اللي عرفته ان جوزي قاتل وسفاح، وبيعمل كده على حساب الدجال. بلغت عنه لانه بقى خطر عليا انا وابن ابراهيم اللي كان حاول في مرة انه يذبحه، ولما وقفتله قال لي ان سيدنا طالب راس ابراهيم. رفضت طبعا وهربت بابني عند امي في المنصورة. بعدها بسنة جالي اتصال من جيراني وقالولي ان جوزي اتقتل في الشقة وراسه محدش عارف لها مكان. رجعت الشقة تاني وبقيت كل يوم احلم بحد بيموت، وجوزي هو اللي كان بيقتله، واشوف كائن غريب بياكل الراس بتاعتهم. عشان كده انا عرفتك لما شفتك، لان حلمت بيك من اسبوع وانت واقف وامك واخوك بيتذبحوا قدامك وانت مش عارف تعمل لهم حاجة. بس ده ما كانش الحلم الاخير اللي حلمته بيك. انا امبارح حلمت بيك وشفتك وانت بتتذبح قدامي. انا سمعت كلام الست دي بقيت مرعوب، وخصوصا وهي بتقولي شافتني وانا بتذبح. يعني ايه انا كده هموت؟ الدور جاي عليا. رحت البيت وطلعت ورقة وقلم وكتبت كل اللي حصل لي، لان دي الطريقة الوحيدة اللي تعرفوا بيها قصتي. حطيت الورقة على المكتب لاني عارف اني هموت النهاردة، وياريت اللي هيشوف الورقة دي يوصل حكايتي للناس عشان تاخد بالها، لان اكيد انت يلي بتسمع الحكاية هيكون عليك الدور، لانه سلسال ومش هينتهي. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.